أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء قوة في الصوت، قوة في الصوت. يا رب. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما لكل أواب حفيظ. لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب
آمين يا رب. آمين يا رب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى. جميل. الله يكرم، الله يطول عمرك. ما شاء الله. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. ما شاء الله. اللهم زد. أهل المصر أهل القرآن أكرمكم الله. ما شاء الله. الله يحفظك. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. ما شاء الله أكرمك الله. ما شاء الله ما شاء الله عظمة القرآن. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. ذلك يوم الخروج. ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. الله يطول عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. ذلك يوم الخروج. ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق
واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا الله ما شاء الله. بارك الله فيك وبارك ما شاء الله ما شاء الله الله يطول عمرك ما شاء الله ما شاء الله طيب طيب يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا नारे तकबीर अज़मत कुरान शान कुरान रिफत कुरान एजाज कुरान कारिउल कुरान अल्लाह
نحن أعلم بما يقولون. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر. سبحان الله. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. سبحان الله. ما شاء الله. الله يبارك فيك يا رب. الله يحفظك يا رب. وأنا أحبكم في الله. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون. إن المتقين في جنات وعيون
ما شاء الله. بارك الله فيك. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله جميعا. بارك الله في عمرك. السامعين. ما شاء الله صوت جميل الله يكرم. नारे तकबीर, अज़मत कुरान, रिफ़ात कुरान, एजाज़ कुरान, क़ारिउल कुरान। नाराए रिसालत, नाराए तहकीक, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, अज़मत कुरान, शान कुरान, फैज़ान कुरान, ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما ما شاء الله ما شاء الله. أزهق الله سنك الله يكرم. ما شاء الله. اللهم اجعلنا منه. آمين يا رب. وفي أموالهم حق وفي أموالهم حق للسائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت
وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله أكبر. الله يبارك فيك. الله يطول الله يحفظك. الله يطول. يحفظك. ما شاء الله الله. يبارك فيك. أنا نحبك في الله يا شيخ، أنا أحبك في الله. الله يحفظك. الله يبارك فيك. الله يحفظك. لا يحفظك. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله بارك الله. حياكم الله يا شيخ. الله يحفظك يا رب. جميل. الله أكبر. الله يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الله يحفظك يا رب. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين
يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أحسنت يا شيخ ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله الله يطول عمرك إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث
وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله